كلمة بيو في اللغة المصرية القديمة بيو معناها دبور، ومنها ممكن يكون نحلة. دبور أو نحلة باللاتيني هي إيبس، اللي جاب منه الكلمات الأوروبية بي في الإنجليش بي، إيب بين أبي أبيخة في مختلف اللغات الأوروبية. والأصل المصري هو بيو، وبيكتب كده وموجود بمعنى دبور اللي جات منه معنى نحلة في أنيليكس جرافيك سنة 77 المفردة 1269.